أقسم بالله العلي العظيم أن أؤدي مهماتي ومسؤولياتي القانونية بتفاني وإخلاص، وأن أحافظ على استقلال العراق وسيادته، وأرعى مصالح شعبه، وأسهر على سلامة أرضه وسمائه ومياهه وثرواته ونظامه الديمقراطي الاتحادي، وأن أعمل على صيانة الحريات العامة والخاصة واستقلال القضاء، وألتزم بتطبيق التشريعات بأمانة وحياة. والله على ما أقول شهيد. والله على ما أقول شهيد. توفيق.